صح اليوتيوب عنده الحق هذاك اللي قال تبا لي كونيكسيون قريش. بعد فيديو اليوم تيليفرتيه في اليوتيوب، ساعات يقعد حتى الغدوة العشية باش يلحق الفيديو تاع 7 مينوت 8 مينوت 2 مينوت. علاش؟ باسكو بعتهم اش دي. وما عنديش بزاف قريت في الفيسبوك ولا في الجرنال ولا في الفيسبوك، قالك راح نرجعوها 100 ميجا. دوك نشوفو هادي 100 ميجا هادي. دوك نزالون فار ان تيست ميرا دياسيل ونشوفو. انا عندي 2 ميجا نورمالمون، دوك نشوفو اذا كاين 2 ميجا. نزالون فيكتوي ان تيست نشوفو على المباشر اذا كاين 2 ميجا. اونتخ طون كاين واحد اليوتيوبر نحيه، شو اوبليجي نعاود لا فيديو هادي مازلتش نبعثهم اش دي. طرح ليا سؤال مهم جدا اللي هو اسكو نقدروا نسوقو طوموبيل في حبطة بالبوامور، واذا كانت فيه خطورة وشنو هو الخطورة تاعو. احسنت صنعاء سيدي الكريم، سؤال جد رائع ومهم جدا. سوقان مادام طوموبيل موتور راهو نايض تمشي، ممنوع تمشي بها بوامور. الغاية والغرض من البوامور نقطة الصفر في لابوطا فيتاس مانويل ولا اوتوماتيك، هو سي بور لوتيليزي الاستعمال تاعو غير في الباركينغ. كي تقاري دير لو بوامور، كي تقاري في البلا بيان سور. بار كونتر كي تقاري في حبطة تقدر دير كي يكون الموتور طافي تامبري ودير مارش اريير ولا مارش اوف. سا ديبون كيفاش الموتور تاعك وصل للحبطة دير مارش اريير خليها هكداك. سينو الى الموتور عالي على لاريير دير بريمير اكروشي بريمير وخليها مليح يعاون في لي فريناج تاع الفيرود. سي ان فرون موتور. اذا لوتيليزاسيون دو بوامور في حبطة خطر، يقدر ينجم عليه حوادث مرور مميتة، ووقعت وصراو حوادث مرور مميتة وصراو. ردوا بالكم ما تيتيليزيوش لو بوامور. بوامور كونستركتور اللي يخدم السيارة دارو تيتيليزيه غير في الباركينغ، كي تقاري دير بوامور. هذا ما كان كونيكسيون راهي لاباس، مليحة الكونيكسيون. واش بيهم لي فيديو تاعي في اليوتيوب مامشي يلحقو مليح. شوف حتى المناو طالع. شوف انايا حسب ماني نشوف راهو فات 2 ميجا ولا الحق ولا. كونيكسيون راهي ما باش إلا ديكونيش بونس با كي ديكوني. هذا ما يديكونيش السيستم هذا. نعاودو نديرو لو تيست. خاطر الا مشيت نتايا بطوموبيل شاريها بالملايين رخيصة كاع راهي دير 100 مليون، كيو هذيك راهي دير 127 مليون تمشي بها بوامور. بلا خدم رول ماب بالحطب كيما كنا زمان نلعبو في الحومة في دي زونتيتي. اخدم رول ماب بالحطب دير لها 2 رولمات من اللور ورول ماب من القدام ودير لها هذيك لابار هذيك تاع الكيدون نمشي بها. ما كرهتش تشري سيارة ب 100 مليون باش تمشي بها بوامور. البوامور خطر جدا في الحبطات. ني با اوتيليزي لو بوامور خاصة عند البوا لور، سي تري تري دونجورو. خاطر الا طلقت كاميو ولا سيارة طلقتها في الحبطة ما تتكلش على الفريناج، ما تقولش عندي فرانات من بعد. بار كونتر كي تهبط فيتاس لو موتور لوي ميم يكونترولي لو رابور دو فيتاس اللي راك دايرو، يكونترولي عاودت. شوف حتى المناو طالع.
إذا هذا البروبليم هذا تاعي في التليفون، ماشي في، ما نتهمش اتصالات الجزائر. ها شوف، شو حتى من وطالع، راك تشوف حتى من وطالع، ما نتهمش اتصالات الجزائر. هاو طالع بزيادة قاع. أنا عندي 2 ميجا، راهو في 10 ميجا ولا ما على باليش. عندهم الحق، كاينين تري بون كونيكسيون. إذا البروبليم راهو في التليفون، سي با نورمال. بعت فيديو اليوم يلحق غدوة العشية، غدوة صباح لقيا. شوف لي كاميو كي يجي حابط في حبطة، يفريني وين يحير، يفريني وين يحير الجو، يفريني وين يحير، ما يخليهاش تلونسي في الحبطة. باسكو إلا خلاها لونسات في الحبطة، سيمي رومورك يا صاحبي، إلا خليتو يلونسي في الحبطة ما تقدرش تفريني من بعد. سيتو إلا كانت حبطة في فيراج، ما تقدرش تفريني، ما تقدرش تسيطر عليه. وعلاش هما يفريني ويطلق، يفريني ويطلق، يفريني. قاع لي روتي كي تسقسيهم الكاميو كي يكون في حبطة تشوفو يفريني ويطلق، يفريني ويطلق، يفريني ويطلق. علاه؟ باش السيستم تاع الفريناج، لو ديسك، لي ديسك تاع الفريناج باش ما يسخنوش. خاطر الا سخن الديسك تاع الفريناج راك راح تفقد السيطرة على الفريناج، يولي ما يفرينيش الا سخن. الا ولا حمر جمر يولي ما يفرينيش. شغل تولي شغل راك تفريني في الماء، يدوب هذاك الديسك هذاك، يولي حمر يسخن خلاص، يولي الفرا الباكات دو فرا ما يولوش يرياجيو عليه باش يفريني. هذه طريقة خاطئة جدا، هذا اللي يستعمل. ومعظم الناس اللي فيزافي مون اكسبيريونس اللي وقعوا لهم حوادث مرور في الحبطات، لا بلوبار كاع كانوا حاطين بوامور، نقطة الصفر وحابط في حبطة. موتور ما يكونتروليش، طونوبيل غير تنطلق، وبعد تسيي تفريني يسخنوا لي بلاكات، يسخنوا كما قلت لكم لي ديسك تاع الفريناج يسخن، باسكو الطونوبيل راهي ما عندهاش السيطرة في المحرك، ما بين المحرك وليرو راهي رول ما حابطة هكذاك، يكون طري ديفيسيل فريناج. ونزيد نعطيكم هاد المعلومة بلي ان كوندكتور بروفيسيونيل كاميو ولا سيارة عادي يقدر يتقطعوا له فرانات في حبطة ويكون 6 ولا 5. كاين هذوك لي كاميو فيهم حتى 8 فيتاس، ويقدر يحبس الكاميو تاعو ولا السيارة تاعو، يتقطعوا له فرانات، ما عندوش كاع فرانات ويقدر يحبسها غير بلو فريناج دو موتور، يروط ريغرادي حتى تحبس السيارة. 6 5 4 3 2 بريمير حتى تحبس السيارة بلا فرانات يفريني ان بروفيسيونيل. إذا هذه الطريقة تاع لو بوامور ايفيتي توت لي نوفو كوندكتور ولي زونسيان. إلا ما الذكرى تنفع المؤمنين، ديرها في بالك بلي لو بوامور ني با يوتيليزي بور لا كوندويت، نحيه بعدو عليك. بوامور سي بور لو باركينغ، مديرش البوامور كي تكون تمشي، حذاري ثم حذاري، خاصة في الحبطات نجمو عليه حوادث مرور مميتة، ردوا بالكم. وشكرا جزيلا، هذا اللي عطاني البون بوان هذايا تاع الفيديو. شكرا جزيلا لكم، ودوك نبوستيها شويه هكذا تلحق ان شاء الله، وتصبحون على خير. اذا اعجبكم الفيديو بارطاجي لي فيديو. لي نوفو يوتيوبر اذا عجبكم الفيديو تاعي ابوني على ماشين وعبز على الجرس باش كي تكون نوفيل فيديو يلحقوكم لي نوتيفيكاسيون بلي كاينه نوفيل فيديو. السلام عليكم وشكرا جزيلا لكم، صحيتو.